السلام عليكم الإخوان، حذاري ثم حذاري بالنسبة للمغاربة اللي كيعيشوا في مليلية، اللي كيطلبوا المساعدة عند إنيم والناس اللي عندهم التقاعد. راه واحد المشكل كبير تاحوا فيه المغاربة، العدد المغاربة اللي تاحوا في هذا المشكل. يعني كانوا كيطلبوا عند إنيم مساعدة passeport جديد ما فيهش tampon وما فيهش الطوابع، يعني جديد. كيجيو هنايا للمغرب وكيطلبوا واحد جواز سفر جديد، ومن بعد كيطلبوا به المساعدة. المهم مركز ديال إنيم عاقوا معاهم، وحتى التقاعد عاقوا معاهم. نعم، علاش؟ كيفاش؟ غادي نقول لكم دابا علاش، ولكن بغيتكم تبارطاجيو، الله يجازيكم بخير، باش نتوما ما تطيحوش في هذا الغلط. ولكن بغيتكم تبارطاجيو واحد ال like باش نساندو هاد القناة المتواضعة. الإخوان، واحد السيد كان عنده التقاعد، ولكن عايش هنايا في المغرب. يعني هو عنده الحق 3 شهور في العام، 3 شهور في العام يخرج مليلية، يعني ماشي عام كامل يعني تخرج وتدخل، لا شيء. يعني هذا الشيء كيكون بالشروط. الا بغيتي التقاعد ديال مليلية يعني عندك الحق 3 شهور في العام تخرج، يعني تخرج للمغرب، يعني تمشي عند المغرب ولا عند يعني اوروبا. مهم ضروري خصك 3 شهور في العام. المهم هذا كان ساكن هنايا في المغرب، ومن بعد قالوا لي خصك تجيب واحد الورقة ديال العبور. دابا كيطلبوا واحد الورقة ديال العبور، واخا بان المغرب ما بقاش كيتبع، المغرب يعني ما بقاش كيتبع في جوازات يعني السفر، ولكن passeport كيدخلوه ال système. يعني واخا ما كيتبعوش، ولكن القضية فيه ال système الاخوان. ومن بعد يعني الناس اللي كيتخلصوا في التقاعد قالوا لي خصك تجيب واحد الورقة ديال العبور من السلطات المغربية. هو مشى باش يطلب داك الورقة ديال العبور، ومنين طلبها شافوا بان هاد السيد يعني خرج اكثر من 3 شهور، خرج اكثر من 3 شهور، ودابا داروا عليه X، ما بقاش عنده التقاعد. صراحة هذا السيد كان كيبكي. المهم للاسف الشديد يعني كان ما خدامش، يعني ما عندوش الاستطاعة باش يمشي يخدم حتى هو، وكبير في السن. ولكن الشروط هما الشروط، خصك تطبق معاهم الشروط. وبالنسبة للناس اللي كيطلبوا المساعدة في إنيم، ويعني واحد العادات اللي ما بقاش عنده دابا، يعني ما بقاش دابا كيتخلص من المساعدة ديال إنيم. لهذا السبب يعني كيخرجوا المغرب، كيدخلوا كيمشيو يبدلوا passeport، كيمشيو عاود باش يطلبوا منه يعني المساعدة. يعني دابا القضية الاخوان فيه الورقة ديال العبور، يعني بنادم خصو يحضي راسو، الاخوان باش ما تطيحوش في هذا الغلط. عندك الحق تخرج 15 يوم في العام، خرج 15 يوم، ما تمشيش باش تبدل ال passeport. راه دابا عاقوا معاهم. دابا كيطلبوا واحد الورقة ديال العبور، فوقاش خرجتي، شحال خرجتي. مهم كيسجلوا جميع الخروج والدخول. حذاري ثم حذاري، ولكن ال partage الله يجازيكم بخير. ايثما ذي السماء مجدو مني يوذان مغربيين تعيشن دي مليلية توغا غاصن المعاونة إنيم نيغ توغا غاصن التقاعد مي توغا تقن توغا خميتي التكواب توغا يعني غاصن يجي المقدار وضا بيزي 6 شهور 6 شهور. المهم السينما 3 شهور 3 شهور تلاحظ سلوسيت باسبورتي غزال ما دي صدبع إنا مي تقني مغربيين تحن تبدل باسبورتي. شوف هذا سنيني وضعني خشان الحاجات صافي. تقالش passeport الجديد، يعني غضبع ويتغيمي وضبع، يعني غبتو passeport الجديد. نهارا فقانا كيسن نهارا مين تتان إيش توريقت العبور، توريقت من ميتوفاد من ميتفغض، يعني توريقت النية دايس تسجيلات من ميتفغض من ميتوفاد مش حتفغض يعام. ويوذان يوذان ديال الغلط، تسنوذان وذان ديال الغلط كسنا سن التقاعد دني بنادم تغاس. المهم يعني مغا يوض التقاعد وكس الناس، كس الناس ميتو غايتكي يمكن تواتك نفس المشكل. يتفدي تفغض خميدي تاكل passeport يتحي تبدل passeport صافي، تحية عاود تشنس التقاعد، تشنس 8 في التقاعد. المهم لهذا السبب، يعني لهذا السبب يوضى الغلط تاع ناس توريق ثني وفين توريق. المشكل توريق ثني السكان شغاي مغربيين، غا السلطات المغربية، السلطات المغربية تيشناش توريق ثني باش حاسس تاع المساعدة نيغ حاسس قد التقاعد تافن وني وفين يعدو 3 شهور، وفين يعدو 3 شهور نتا ديال المغرب، يعني ويحترمش الشروط اذا سنكشين ذي مليليا ونشتغزيو البارتاجي ثم البارتاجي باش وثوتي مشى ديال الغلطة والخوي نيوضان ديال الغلط قوضان. ونتمنى ان شاء الله نغني وتوغا ويويذ نشا ديال الغلط هذا غزان فيديو يا باش واوتي نشا ديال الغلط يتمدي السماء، ولكن ما مش غانيك باش واوتي نشا ديال الغلط سالبارتاجينهم، سالبارتاجينهم واوتي نشا الغلط سجل سيدي ربي العالمين. يا لكن وحفظ سيدي ربي العالمين. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.